السلام عليكم. بونجور تو الموند. هلا everyone. اليوم ان شاء الله معكم بعد سي محمد بكاري على قناة محمد بكاري ايكونومي. اليوم ان شاء الله في هاد الحصة السادسة ان شاء الله ديال لا ريشيرش اوبيراسيونيل غنكملو ليكزارسيس ديالنا. ديجا صوبنا لا كيسيون الاولى كيسيون 2. ديجا سالينا حنا سامبلكس لا سيونس بريسيدونت. Alors on va voir la question 3 concerne la dualité. Je nous donne la question 3, écrire le dual associé à ce problème et le résoudre en utilisant les relations d'exclusion. Interpréter les résultats. Alors on a normalement sous forme de deux questions. On a le dual, en utilisant les relations d'exclusion. Donc on va parler de la dualité ou les relations d'exclusion en général. Ça marche. Alors, تبع معايا مزيان ونعطيكم اللي خصو يتعرف هاد الدويال وفي غولاسيون ديكسكلوزيون كامل. الوغ عندنا ريغل دو باساج دو بريمال او دويال. ملي كيعطيني هاد لا كيسيون هادي شنو كندير؟ كنقسم الورقه ديالي لها جوج. كندير هنايا بريمال، نكتبوها دابا بريمال، هنا الدويال. شنو كتعني بريمال؟ بريمال هو داك السيستيم اللي كنا خدمنا عليه في الجرافيك والسامبلكس. هادي اللي كنا خدمنا عليه، فهمتي؟ اللي كان خدمنا عليه ديجا. انا جبت ديجا عندي هو واجب. هذا هو ليكزارسيس ديالنا اللي كنا، هذا هو اللي كيتسمى بريمال. دونك اش غندير؟ غنحاول نكتبو هنايا. غنكتب ماكس دو زد على حساب ليكزارسيس هذا. هاد ليكزارسيس اللي عندنا ماكس دو زد، حيت عندي هنايا لو بروبليم دو ماكس دو شيفر دافير. الوغ غنكتب هذا ماكس دو زد. اللي غيشوف هاد الحصه هادي راه يشوف الحصص اللي فات على حساب ليكزارسيس. خصو يكمل ليكزارسيس كامل. 20 اكس 1 بلس 30 اكس 2. خصو شويه. دونك عندنا سو كونترانت ديالنا شنو هما؟ عندنا 6 اكس 1 بلس 2 اكس 2 انفيريور ايكال 60. علاش انفيريور ايكال؟ عندنا حيت عندنا الماكس 6 اكس 1 بلس 14 اكس 2 انفيريور ايكال 120. عندنا 16 اكس 1 بلس 12 اكس 2 انفيريور ايكال 240. دونك هنا ما ننساش لي كونترانت دو سين اكس 2 supérieur égal à 0. Ça marche. هذا هو البريمال ديالي.
دونك هنا شنو غنمشيو ندوزو لا كيسيون 2. دونك هادي اكريغ لو دويال اسوسيي. سيبوزون كعطاك مثلا حنا غدا هادي كنخدمو على لوكا ديال الماكس. سيبوزون هادي نصوبها غير في ورقة الوصف مثلا، كعطاني لوكا ديال الميل، لوكا ديال شي لوكا ديال الميل مثلا نصوبها غير هادي خارج على ليكزارسيس باش نطرقو لها نيشان. مثلا سيبوزون عطاك الميل ديال زد يتيكال مثلا 200 اكس 1 زائد 60 اكس 2. هادو غير لي فالور غير مراسي. دونك مثلا 2 اكس 1 بلس 6 اكس 2، هنا 4 اكس 1 بلس 8 اكس 2. هنا شنو عندي اللوكا ديال مين دونك سوبيريور ايكال هذا هو البريمال مثلا سا مارش، هذا هو البريمال. دونك هنا مثلا نقول 40، هنايا نقول 100. دونك هنا غنصوب انا الدويال ديالي، الدويال في لوكا ديال ملي كتكون عندي بريمال مين. هذا كتحط بعض المرات في الكومبيا. شنو كنقولوا انا الدويال العكس ديال بريمال. دونك هنا غتولي لي الماكس 2 زد سا مارش. دونك الماكس 2 زد شنو هادو غيطلعوا الفوق، قلنا 40 بي 1 بلس 100 بي 2 صافي. هادو كيطلعوا هما الفوق. دونك سو كونطران ديالي شنو عندي، هذا غنكتب انا الماتريس، هنا 2 6 4 8. هنا شنو غيولي لي، دونك لين كيرجع كولون 2 6 4 8. غنكتبهم هنايا 2 4 6 8. هنا بي 1 بي 2 بي 1 بي 2. دونك هنا زائد هنا كتساوي، بغيت نصوبها زربه باش نطرقوا لها اللوكا ديال هذا. دونك هادي كنهبطوها لهنايا 200، هادي كنهبطوها لتحت كتساوي 60. دونك انا ما نساش الكونديسيون ديالي وانا صوبت الدويال ديالي. دونك الدويال في اللوكا ديال ملي كيكون عندي بريمال في المين. على هادي قيدوها سا مارش. دونك هادي خارجه على ليكزارسيس. رانا نكملو دابا ليكزارسيس ديالنا. دونك عندي هنايا شنو قالك، écrire le duel كتبناه associé à ce problème et le résoudre en utilisant les relations d'exclusion. دونك انا غنصوب حنا كتبنا الدويال ديالنا، دونك خصنا نديرو له الحل ديالو avec à partir des relations d'exclusion. alors دابا هنا غنشوفو les relations d'exclusion. les relations d'exclusion. alors هنايا غادي نعطيكم القواعد نورمالمون اون جينيرال ونخدمو اصلا عاوتاني نخدمو في البريمال والدويال. دونك لي غولاسيون ديسكريزيون اللي غنعطيكم هنا، نعطيهم لكم غير هنايا، قيدوهم غير هنا باش نخليو ورقه نكملو بها. دونك نعطيك هادي اون جينيرال. الا كانت نكتب لك هذا بالسيلو هنا، الا كانت اكس اي، ملي كنقول اكس اي راه تكون اكس واحد اكس جوج اكس ثلاثة على حسب شحال عندك. انا مثلا عندنا غير اكس واحد اكس جوج سا مارش. دونك الا كانت اكس اي سوبيريور ا زيرو سيتادير انها ما كتساويش زيرو، دونك حنا ديريكتومون غتكون هذا هو البريمال ديالي، هذا هو البريمال مثلا، وهذا الدويال شنو كيرجع لي في الدويال سا مارش. دونك شنو غترجع لي هنايا في الدويال ديالي، غترجع لي ان او اي كتساوي زيرو. شنو هاد او اي؟ هادو هما لي فاريابل ديكا. لي فاريابل ديكا في البريمال كنديرو لهم او واحد او دو اكسيتيرا او 3. في الدويال كنرمزو لهم ب اي. كاين اللي كيرمزو لهم ب اي، مثلا مسيو السكوري كيدير له اي، وبعض المرات كتلقاه كيدير لهم عاوتاني او بريم واحد او بريم دو اشاره، كيدير له او اشاره صافي. ماكش نتوما ما عندكمش مشكل، دونك ديروا لها اي احسن. دونك اكس اي هنا الا كانت عاوتاني اكس اي كتساوي زيرو، الوغ هنا شنو غتكون اي ديفيرون دو زيرو، سيتادير ديفيرون دو زيرو ما تكونش كتساوي زيرو، دونك ولا ديفيرون دو زيرو راه هي كبر من زيرو بحال. دونك غنمشيو دابا لي زيكار. او اي الا كانت او اي كبر من زيرو، ها هي او اي هذه في البريمال، الا كانت في البريمال دونك الدويال شنو غتولي ليه؟ غتولي ليه بي اي بي اي. دونك سواء تكون بي واحد ولا بي دو، دونك فهاد لوكا عندي بي واحد بي دو بي تروا سا مارش. دونك شنو غتساوي هادي بي اي مالها غتساوي زيرو. الا كانت او اي كتساوي زيرو، الوغ بي اي عاوتاني مالها سوبيريور زيرو. عندي 4 هاد الحالات هنايا، 4 الحالات. هاد الحالات نشدهم مزيان. شنو هي ماش؟ الوغ هنا غنشوفو لي غولاسيون ديكسكلوزيون. دابا شنو غنكمل عاوتاني؟ شوف غنخلي هكا الامتحان كنقسم الورقه ديالي جوج بريمال دويال، نخليها هكا
مارش. غنشوف البريمال ديالي شنو لقينا في الحل حنايا في شنو كنا لقينا شنو كنا لقينا في سامبلكس اللي متبع معايا الحصه اللي فاتت. لقينا في السامبلكس لقينا ها هما اللي لقينا شنو لقينا اكس واحد كتساوي 8.33 اكس 2 نكتبوهم هنايا غنرتبهم هنا اكس واحد كتساوي 8.33 غنكتبوهم بالترتيب اكس 2 5 او واحد كتساوي 0 او 2 كتساوي 0 هما عاوتاني او 3 شحال لقيناها 46.66 دونك هادو هما لي سوليسيون اللي لقينا في البريمال هادي او نيفو ديال السامبلكس مارش. الوغ هنا غنشوفو هادي شنو كترجع لي في الدويال هكا شنو كترجع لي في الدويال. هنا غادي غنستعمل دابا لي غولاسيون ديكسكلوزيون. الوغ هنايا واحد بعض المرات ما كيقولكش écrire le دويال en utilisant les relations d'exclusion et le résoudre en utilisant les relations d'exclusion. كيقول لك مثلا فعاود هاد on le résoudre en utilisant les relations d'exclusion كيقول لك en utilisant la méthode graphique مثلا هادي راه في الامتحان كيحطها بعض المرات on utilisant la méthode graphique صيبناها غتصاوب بنفس المراحل ça marche. الوغ هنا اكس واحد شحال كتساوي 8.33 كتبوا بعدا هادي اكس واحد كتساوي 8.33 كي دايره راه كبر من الزيرو ها هي كبر من الزيرو. دونك شنو غترجع لي غنمشي نصوب هادي ها هي اكس واحد كتساوي 8.33 كبر من الزيرو. دونك هنا شنو غتجي لي هنا عندك واحد غدير هنا واحد دونك هنا اي واحد كتساوي زيرو. عاوتاني اكس جوج كي دايره كبر من الزيرو دونك سيتادير ان اي 2 في البريم في الدويال غتولي لي زيرو. عاوتاني هنا او واحد ها هي غنمشي لاو الا كان زيرو ها هي كتساوي زيرو دونك هنايا غتكون بي واحد كبر من زيرو. سيتادير هادي اللي كنلقى كبر من زيرو راه هي اللي خصني نقلب عليها في او نيفو ديال الدويال. عاوتاني هنا او 2 مثلا كتساوي زيرو ها هي دونك سكيفي ان بي 2 خصني حتى هي نقلب عليها. الوغ غنمشيو ل او 3 شحال لقينا 46.66 راه ما كتساوي زيرو شحال دونك كبر من زيرو ها هي كبر من زيرو دونك سكيفي ان بي 3 شحال غتساوي تساوي زيرو اكزاكت فهموا ولا مفهوماش. الوغ هادي شنو كتعني لي هنايا اي واحد فين كاينه نورمالمون هاد اي واحد راه كاينه هنايا الا كتبت الدويال ورجعتهم لا فورم ستوندار راه غتجي هنا بلس اي واحد تساوي 20. عرفتي هنايا بلس اي 2 كتساوي 30 كنحيد هاد سوبيريور ايكال كنرجعهم كندخل على دي زاكار باش كيرجعوا لي تساوي سكيفي هنا شنو غنرجع ندخل على زيكا شنو غترجع لي 6 بي 1 بلس 6 بي 2 زائد 16 بي 3 كتساوي 20 ها هي كتساوي 20 بلا ما نديرو زائد اي واحد راه هي كتساوي زيرو. حتى هنا عاوتاني لا ميم شوز 6 جوج بي 2 جوج بي واحد زعما 14 بي 2 زائد 12 بي 3 كتساوي 30. واحد الحاجه واحده اخرى شنو قلنا بي 3 كتساوي شحال زيرو. الوغ هنا نمشي نعوض بي 3 شنو غتبقى لي غتبقى هادي مشات وهادي مشات تبقى لي غير هادي وهادي كتساوي 20 هادي وهادي كتساوي 30. الوغ لو سيستيم ديالنا نشوف شي ورقه واحده اخرى خصني. alors le système devient شنو قلنا غادي نرجع هكا 6 بي 1 بلس 6 بي 2 كتساوي 20. علاش عاوتاني هنايا جوج بي 1 زائد 14 بي 2 كتساوي 30 ها هي علاش كار بي 3 كتساوي زيرو. دونك كيف انا شنو خصني نقلب انا علاش كنقلبوا عليه ها هي كنقلب على لي فالور لي سوبيريور ا زيرو. دونك كيف غنقلب على بي 1 بي 2 on cherche P1 on cherche P1 et P2 ça marche. هكا ديما لا ميثود هكا تويا لي ريلاسيون ديكسكلوزيون هكا توجور ما تبدل ما حتى حاجه ça marche. دونك انا نقلب على P1 P2 غنمشي نخرج P1 من هنا ونغوبلاسيها لوطر. الوغ جينا بي 6 بي 1 كتساوي 20 ناقص 6 بي 2
على جوج بي واحد زائد 14 بي دو كتساوي 30. دونك انا عاود شنو غتجيلي، انا غنبقى نحاول نختزل شويه. دونك انا بي واحد غتجيلي هي 20 على 6 نقسم على 3 هي 10 على 3 ناقص 6 على 6 هي بي دو. دونك اش نعوض هنا، جوج عامل 10 على 3 ناقص بي دو زائد 14 بي دو كتساوي 30. دونك انا غادي منبقاش فيها عاود، بي واحد كتساوي 10 على 3 ناقص بي دو. دونك هنايا جوج في 20 على 3 ناقص جوج بي دو زائد 14 بي دو كتساوي 30 معاياك. الوغ هنايا بي واحد تساوي 10 على 3 منلقيتش فيها، دونك هنايا غتبقى لي 12 بي دو كتساوي 30 ناقص 20 على 3. الوغ دابخي الحساب وكذا غادي نلقى بي ان، غتجي تعوض غتخرج بي دو من هنا غتجي تعوض عليها، غنلقى بي ان شحال غنلقاها، غنلقاها 8 فاصلة غادي نلقاها 25 على 18. هادي بي دو غنلقاها 35 على 18 سامارش. غتجي تخرج بي دو من هنايا راه ساهله، غتخرج هادي بالكا هادشي صوبو بالكالكول، هادي خرجها وقسم على 12 غتخرج بي ان بي دو غتخرج 35 على 18. غتجي عوضها هنايا غتجي 10 على 3 ناقص بي دو وتعطيك 25 على 18. الوغ ملي كنلقى انا هذا هو لوبجيكتيف ديالي، لقيت هادو اللي سوبيريور 0 سوبيريور 0 سكيفي انا لقيتهم. دونك ملي كنلقاهم غنمشي نعوض في الدويال ديالي، خصني نلقى المين ديال زيد شحال كيساوي. هنا واحد لا غومارك تري امبورطون شنو هي، ان خصني المين ديال زيد خصني نلقاه كيساوي توجور الماكس دو زيد، سكيفي ان الدويال راه كيساوي البريمه. شحال لقينا حنا في الماكس دو زيد، شحال لقينا حنا في الماكس دو زيد، لقينا 316.6 سامارش 316.6. هادي لقيناها في سامبلكس، وحتى في الجرافيك لقيناها 316.6. الوغ شوف انا واحد الملاحظه مهمه، الا عطاك الجرافيك والسامبلكس في الامتحان خصو يخرجوك نفس لي ميم ريزولطا، يخرج لك ماكس دو زيد كيساوي الماكس ديال زيد سواء في الميثود جرافيك سواء في لا ميثود سامبلكس. وإلا عطاك مثلا عطاك كنتي خدام في لوكا ديال الماكس لا ميثود سامبلكس وقال لك خرج الدويال، راه غاد الدويال الى الدويال شنو غتخرجو بالمين، وراه خصك تخرجو كيساوي لو ماكس ديال زيد. انت ديجا عندك لو ماكس ديال زيد لقيناها 316.6، الوغ حتى هنا خصنا نلقاوها 316.6. ردوا البال مع هاد لا غومارك راه تري امبورطون. الوغ شنو غندير، غنمشي للدويال ديالي، ها هي المين ديال زيد. الوغ المين ديال زيد شحال كيساوي، قلنا 60 بي 1 بلس 120 بي 2 بلس 240 بي 3. دونك شنو غنعوض هادوك لي فالور افيك، هنا شنو قلنا افيك بي 3 شحال كتساوي زيرو، علاش ها هي بي 3 كتساوي زيرو، هادو كنجيبهم من هنايا. دونك شنو غتجيني 60 فوا بي 1 25 على 18 زائد 120 فوا 35 sur 18 plus 240 fois 0 اللي هي بي 3. الوغ هنا غادي نلقى هي 316.6. دونك كنقول درو مين دو زيد تيكال 316.6 تيكال الماكس ديال زيد. خصك تبين هادي نتا في الامتحان او نيفو ديكزامان، تبين هاد لا ريلاسيون ضروري سامارش. الى هنا كنتهي الحلقه ديالنا. هذا هو الدويال، هذا هو لي غولاسيون ديكسكلوزيون. دونك ردوا البال مع هاد النصائح اللي عطيتكم في هاد الدويال، وكتمشي نفس لا ميثود وما كتلقى حتى مشكل فيه، ساهل. غير ركز لي مع السامبلكس، حيت الا غلطتي لي في لي طابلو غلطتي في الماكس ديال زيد راه الدويال ما غاتجيبوش صح. الدويال الا كنتي ضابط لي الماكس، الا كنتي ضابط لي السامبلكس راك غتجيبها شي صح. والله يسهل الامور. وما تنساش تبارطاجي مع لي زامي ديالك، وما تنساش ابوني سور لاشين ديالي محمد بكاري ايكونومي. وخلي اللي ما فاهم شي حاجه يخليها في لي كومونتير، والله يسهل على الجميع. اي بون كوراج ا طول موند.